عرضه المفيد، واللي حنا كنعرفوا جميع دكتور الفايد بان تيكون في الراديو. كنا كناخذوا ورقه وستيلو كنحاولوا اننا نسجلوا داكشي كله اللي قالوا. والان حنا فرحانين دكتور الفايد هو معنا يعني هنا، وغادي ان شاء الله لان عنده القطار غادي يمشي على الساعه 7. عندنا هذه 25 دقيقه، يعني عندنا واحد الساعه ديال المكانه اللي غادي نوزعوا فيها الاسئله للاخوان والاخوات. ولكن قال واحد السؤال على واحد المرض ما يعاودوش تقول، حاولوا نتابعوا ما يعاودوش الشخص الاخر يعني باش ما هذا. شكرا البنات. يعني المداخلات الاستاذ جيراد اخ تواتي تواتي درتي تواتي اخ مكاول الاخت سيدات لا واخا لا